معقولة ابو جنة جاي يساعد الناس لو جاي يتفيك بس قدام الكاميرا؟ 54، 54 حبايب، المجموع الكلي 54 في 50، مليونين. هذولا انا اشتريتهم. وقبل لا نبدا بالحلقة، اتمنى تنضمون بعائلتي، عائلة كرار حاكم، وان شاء الله نخلي ايد بايد بصناعة المحتوى الهادف. يعني تخيلوا ابو جنة صاعد بال live واشترى مليونين عباية، تخيلوا مليونين عباية، وقال للمرأة وزعيهن على البنات اللي موجودات بضريح الامام علي عليه السلام بالنجف. هذا الشيء كلش حلو من ابو جنة، وجاي يعجبني يوم عن يوم انه يساعد الناس المحتاجين والفقراء. بس اكو بي شيء كلش مو حلو، وهذا الشيء المو حلو بابو جنة على مود يصعد المنتج مالته ويطششه ويخلي العالم تشتري من عنده، يروح يجيب بنات ويسوون اعلانات على هذا المنتج، وهذا الشيء اكبر غلط يا ابو جنة. ابو جنة، انت انسان طيب وراقي والناس كلها تحبك وانا من ضمنهم. يعني من تريد تروج، روج يم ناس تستاهل الترويج، مو يم ناس غير شكل. وكل الحب والاحترام لك وتحياتي لك.